هذا سؤال تيوصلني، شنو السبب اللي خلاك ما تحققش شي carrière كبير رغم طول المدة اللي عشتي هنايا، رغم طول المدة اللي ضربتي في المجال الرياضي؟ شوف، الاسباب متعددة، ماشي غير سبب واحد، وانما الاسباب متعددة بزاف، والسبب تيتبنى على سبب، والسبب تيبني سبب اخر. ولكن اجي نختصر لكم الاسباب كلها في كلمة واحدة، ونقدر نقول لك كلمة واحدة: ما وافقاتنيش البلاد. صافي، هادشي اللي كاين. ما وافقاتنيش باش نكون بطل، ما وافقاتنيش. يعني بعض المرات الارض اللي كتكون فيها انت، وجودك فيها ما توافقكش انك تحقق شي carrière او انك تصبح شي انسان يعني مبدع او مخترع او اي شيء او فنان او اي شيء من القبيل. انا من الناس اللي ما وافقتنيش الارض وصافي. لا لربما، الله اعلم، كون كنت في شي بلاد اخرى ممكن نكون بطل، ممكن عاوتاني حتى ديك البلاد ما توافقنيش، الله اعلم. ولكن هذه هي الحقيقة اللي ما نكرهاش، انني العديد من الامور مريت فيهم لقيتهم تيتعارضوا ليا مع ال mentalité ديالي وصافي، ما واصلش، صافي. وهذا هو، هذه هي الكلمة المختصرة اللي غنقول. السلام.